السلام عليكم خاوتي وخياتي جميع متتبعين قناة تفاؤل سر الحياة سعيدة. كما راكم تشوفوا لي فوتو تاع الكرموس تاع البخسيس. اليوم جيتكم فيديو جديدة. نوريلكم كامل. ديتكم معايا رحلة تيزي وزو، ديتكم معايا رحلة لمغيرة. الدشرة تاعي مغيرة. مقلع تيزي وزو في بلاد قبايل. فوالا، ونشوفوا الخيرات اللي كاين في دشرتي. شوفوا المناظر الخلابة، شوفوا معايا المناظر الخلابة. خلوي على ما تشوف غير الشجر، تسمع غير صوت الزرزور. ذايا هذا مكان الكالم. كيما راكم تشوفوا معايا. هنايا هذه كرموس نصارى. فوالا، هذه كرموس نصارى. كل حاجه ناتشورال، كل حاجه نحوها وناكلوها، كل حاجه ناتشورال. هذه كرموس نصارى، كل حاجه مغروسه. فوالا، هذوما هذه هذا سفرجل. فوالا، هذه شجرة تاع سفرجل، واللي قدامها لاصقة فيها شجرة نتاع الباكان. هاي كبيرة فيها الباكان خضر، مازال وقته، مازال باش يجي وقته. فوالا، شجرة كبيرة، قوجة شجرة الله يبارك. كاين ثاني هذه تشينا، هذه شجرة تاع تشينا. فوالا، هذه تشينا ومعها القارص اللي مدورين تشينا والاخرين قارص. فوالا، الله يبارك. الدنيا قاع خضرا، الله يبارك. شتو البلاد هذه القرعة، هذه القرعة ثغسيت. فوالا، هذه قاع يتينا خضرة مغروسة في الدار. هذه توميتوس، طماطم قاع مغروسة في الدار. هذه كامل توميتوس و فوالا مغروسة كامل. كاين اللي طابت، كاين اللي مازال. طماطيش، هذا فلفل حار، فلفل حار. و هذوما شجر تاع الزيتون، الله يبارك. هاوليك شجر تاع الزيتون صاير داير. هما المشهورين، تيزي وزو مشهورة بالشجر تاع الزيتون وبزيت الزيتون، الله يبارك. هذوما اللي مازالوا ما تحرقوش، خاطرش في وين تحرقت مسكينة، الجبل اللي فوقنا تحرق. هذه ثخسيت قرعة، قرعة. هذا موديل واحد اخر تاع القرعة. فوالا، هذا فلفل. فوالا، وتحية من هذا المنبر. هذه بتنجل، هذه بتنجل، هذه قاعدتنا بتنجل. تحية من هذا المنبر لصحاب الدشرة اللي راهم في الغربة قاعدين. نوجه لهم تحية ونقول لهم يعني عارفة بلي هذا الصيف ما جاوش لخاطرش المرض ولي فوالا مغالقين وكلش. هذا فلفل طرشي، هذا ماشي حار. بصح ان شاء الله العام الجاي يجوا. وين تروح ماشي كيما بلادك، ماشي كيما دشرتك، ماشي كيما ريحة الدشرة، ماشي كيما ريحة البلاد، ماشي كيما تروح وين تروح. كاين اللي راهم في فرنسا. هذايا بلاكمين، هاوديك هذه الشجرة الله يبارك كبيرة تاع البلاكمين. هذه كامل بلاكمين، هذه كامل بلاكمين. هذا العنب. فوالا، هذاك الصفر، العنب الصفر. فوالا، عريش. و هذا البخسيس، هذا هو الكرموس، هذا هو الكرموس. هذا التين المذكور في القرآن اللي عنده فوائد عظيمة. أنا ملي جيت وأنا نكرمص فيها، كرمص قاع الدعوة. ملي جيت وأنا ناكل في الكرموس نواح. شوف كاين الصفر، كاين
الكحل، كاين كامل الانواع تاع الكرموس، كاين الباكور ما شاء الله. غير الشجر تاع الكرموس هنا كاين واحد 7 ولا 8 شجر تاع الكرموس. فوالا هذا الشجر تاع الكرموس. هنا عندنا كيف بخسيس، هذا نوع واحد اخر من البخسيس، هذا يجي جون كشغل صفر. فوالا هذا الرمان، هذا الشجر تاع الرمان. فوالا هذا الرمان كيف هذا الرمان تاني بنين، ما فيش العظم لداخل، يجي بنين. يكذب عليك تشري وين تشري، ماشي كيما حاجه ناتورال. هذه بلاكمين، هذه شجره واحده اخرى تاع البلاكمين. فوالا تروح وين تروح، هذا يا كرموس الكحل، تروح وين تروح ماشي كيما بلادك وماشي كيما دشرتك. فوالا هذه هي ما شاء الله. من هذا المنبر قلت لكم نحيي اصحاب الدشرة اللي راهم في الغربة، اللي راهم في باري، اللي راهم في باري، نانا الزهرة وخالي وجميع لا فامي، توت لا فامي، واللي راهم وفريزة واللي راهم في كندا، زيزي جمال وسدة وقاعدين لا فامي اللي راهم في كندا، واللي راهم ونينا اللي راهي في الامريكان. هاي كاني جبت لكم تصاور باش ما جيتوش. هذا التفاح، شوفوا هذه الشجره تاع التفاح، هذه الشجره تاع التفاح. الله يبارك، كل حاجه ناتورال. نحي اغسل له كل، ما يتحكمك حتى مرض، ما يحكمك والو، كل حاجه طبيعيه. هايديك هذا التفاح كما قلت لكم. وتحيه ثاني للثانينا وصحاب والكامل اصحاب الدشره اللي راهم في الامريكان. ان شاء الله ربي يبعد علينا هذا البلا، وان شاء الله ربي يجيب ساعة الخير. هذه هي وتحية لكامل اصحاب مغيرة اينما كانوا وحيثما وجدوا، وتحية مغيرة. هذه هي تحية دشرتي وتحية مغيرة. الباكان ما لبلش لا يبان ولا بالجوز، هذاك باكان لا يبان ولا ما يبان. هذا الزعرور، فوالا هذا الزعرور ماشي وقته صافي راهي فيد. هذه الخضره اللي قطفناها. تعجبكم الفيديو ما عليكم غير ديروا لي جيم وابوني وتنمير، تهلاو في وحديكم وبقاو على خير.